أختي وربما أمي وأحيانا صغيرتي ودائما صاحبتي وحبيبتي. أغزل معك أنسام حبي وأعيش بالدنيا طفولتي ودائما فرحي. تحلو الدنيا بوجودك حولي ولغيابك يطول الليل ويظلم قمري. فأنت الحنان وإليك الحنين ولبعدك عني ألوم السنين. لغربتك حرقة ولقربك دفء أعيشه معك بالجوار. يا أختي يا رفيقة دربي فأنت من يهواه قلبي بلا خجلي. فأنت يا أسماء أختي وصاحبتي ومن يحبه قلبي وتهواه عيني. يشهد علي ربي أنك من لي في دنيتي ودربي. أنك السبيل لراحتي ومستودع وأمان سري. ومن باب فكاهتي فأنت سمكة في أبحري. وأنت يا سمكة قلبي علقتي بسنارة حبي. وبدوني لن تعيشي فأنا لك النهر. فبعد ربي ألوذ لك وأرمي بهمومي إليك وحزني. يا مهجتي في دنيتي فأنت أسماء لحبي وعطفي وحنيني. يا ربي فلتقرب إلي أختي ولترزقها من أجمل النعم وأدم بيننا الود. فدعائي لك لا ينقطع برغم بعد الوصل. كم أشتاق لك أختي فلإسمك لحن يريح سمعي. فأنت أسماء للحب والحنان والعطف. يا أسماء للوجود كلها وأجمل معانيها. حبيبتي قل جمال وصفي فيك فلوصفك يصغر كل الوصف. فأنت أجمل عطايا ربي وأنت من أدعو إليه من عميق قلبي. يا ربي أجمع بين قلبينا بالحب وأبعد عن أعينها أي حزن أو دمعي. أأنت أختي الكبرى أم أمي الصغرى؟ لا أدري ولا يعني كثيرا. ولكن أقسم أنك إلي أجمل نعمة من ربي. يا أختي وحده اسمك يريح قلبي وبذكرك تدمع عيني شوقا حبا لهفة إليك. فأنت يا أختي عالمي الأجمل. فلصوتك عزف من أجمل ما سمعت أذني. ولهفتك علي تريح قلبي من غدر الأيام. بوجودك يمتلئ عالمي بالحب والحنان. فأنت يا أسماء لقلبي مصدر الهدوء ومبعث الأمان. يا أجمل من كل الأسماء فاسمك يحتضن الحب والشوق والهيام. أقسم بربي أنك وجهتي وبيتي والأمان. فحبي لك لقب بالحب الأناني. وأشواقي إليك ما زالت تلعن الغربة والبعادة. يا ربي قرب إلي أختي واحفظها من كل الشرور والأشرار. يا ربي لا تريني فيها سوى أجمل الأقدار. أحبك يا نبعي الصافي. أحبك أسمائي. إهداء لأختي وحبيبة قلبي أسماء.